السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحه لاباس؟ نتوما هانيين؟ كنشكر بزاف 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 الناس اللي كيدخلوا معايا والناس اللي كيديروا لي كومونتير زوينين. الله يعطيكم الصحه، انا كنشكركم بزاف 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 بزاف. الله يخليكم الله يخليكم. ايوا انا كندير لي فيا البنات مع الوقت، مع الجريه، مع كتعرفوا مع المكازا، مع الوقت والجريه والبرد في المغرب. المغرب اللي فيه البرد على برا المغرب زوين، على داخل فيه البرد في الديور. داكشي اللي كاين البنات. ان شاء الله المأكولات بزوينه ترجع لفرنسا، حتى انا غندير لكم مازال داكشي اللي قديت عليه ان شاء الله غادي نديرو. بغيت نهضر شويه مع دوك البنات اللي كيدخلوا، اللي كيدخلوا في الشؤونات، كيشوفوا واحد جوج الناس ولا ثلاثه ولا دايرين بيناتهم داقشين بيناتهم باش يدخلوا بالخيط ابيض، وهما ما تيدخلوش بالخيط ابيض، هما تيرونوا. كيمشيو عند هادوك تيقولوا، كيمشيو عند هادوك كيقولوا. ماشي عليا انا فرونشمون غنقول لكم، انا حنان ومراد نهار اللي داروا داك الفيديو غير بغاو يوريو لكم داكشي اللي كاين. من بعد حنان غير دارت لكم بحال التمثيل وقالت لكم شنو كاين، وانتم كلشي كتعايروا في مراد في حنان في كلشي. هدرتو عند ديال البنات وقلت لكم يعوموا بحرهم، يعني ما بغيتش انا نتشارك وما بغيتش ندخل، كنقول كل واحد، لان الناس ديال دابا ما تيعاونوش باش يعدلوا الناس، كيعاونوا باش يرونوا ياك. وداك الشيء انا خاطيني منهم. البنات حنان صغيره وراجلها كذلك، ولا كانت شي حاجه هضروا معاهم بالسياسه وضحكوا معاهم وقول لهم هذه ماشي زوينه ولا هذه زوينه ولا هذيك ياك. وما غاديش نقول لكم راه ولدي متى هو راه يمكن ما تيخطيش، ولا حنان يمكن ما كتخطيش، ولكن ماشي ناس خايبين. انا كنعرف حنان قلبها ابيض، كنعرف ولدي قلبه البحر ابيض وظريف. ولكن البنات راه عاوتاني شوفوا، نتوما ما كتشوفوش ما كتدخلوش، وما خصناش كاع ندخلوا في الحقيقه، كل واحد يعوم بحاله ياك. غنقول لكم كاين دوك العيالات مع حنان اللي هما كنت معاهم، انا ما نذكرش سميت حد، ما نذكر بسميات حد. حنان عاونتهم بزاف، ولكن حنان كدير بحال هي بحال دارهم، بحال داري انا، بحال دارها هي، بحال تجيب لها ربي العالمين صافي ملي دارت الخير. وراه كاين الناس اللي ما فيهمش الخير. حنان طلعت لهم القناه لهادوك ياك، ولكن نتوما البنات راه ما كتشوفوش، ما كتشوفوش، كتعطيو غير ضرابي للناس اللي ما دار والو. وعباد الله شوفوا في شويه في المعقول. شوف انا شفت بعينيا، شفت بعينيا الى حنان طلعت القناه لدوك الناس. انا ماشي هي عروستو كنمشي معاها، حاشا ولله. انا قال لك قولي الحق في باك ويماك وروحي عنده، حاشا. انا كنقول داكشي اللي شفت انا بعينيا. حنا الناس في هاد الوقيته راه ما كاينش الخير، قال لك ما ديريش الخير وما يطراش الباس. اللهم الانسان يشد راسو، ماشي كلشي الناس حاجه، كاين الناس اللي فيهم الخير، كاين الناس اللي ما فيهمش الخير. انا حنان كنت كنقولها شدي راسك باش اليوم غدا ما تجيبيش المشاكل مع الناس. انتيا قلبك واخا ابيض، واخا كدير بابا ولكن قلبك ابيض ياك. ولكن هي كدير كونفيانس بزاف، تجيب لها ربي العالمين ولا دارت الخير في حد، وهذاك الخير غيبقى. يا الناس ما كيشوفوش الخير، وهذاك الخير زعما غادي يبقى يطول، والخير ما كاينش، ما كاينش بزاف الخير، كاين قليل الناس اللي فيهم الخير اللي كيستعرفوا بالخير. الخير ما بقاش في هاد الدنيا. بيان سور طلعت لهم القناه ديالهم، بيان سور عاوناتهم، بيان سور حتى هي ما خلات بو، كانوا كيتعاونوا، ولكن حتى هي حنان دارت فيهم الخير. البنات اللي ما عارفينش وكيدخلوا معايا كيقولوا لي حنان انا ما كنبغيش نهضر، ما كنبغيش نهضر باش ما تقولوش شوفوا راه ولدها بو مراد راه خدام على راسو، راه قريتو، راه عنده باك بلس 5، راه كادر. ولا كتشوفوه في الدار كاين اوقات اللي كيخدم في الدار ديالو. انا عندي ولد كبير النص كيخدم في الدار، هو باترون كبير النص كيخدمها في الدار. وانتوما البنات راك بقيتو كتحاضيين واش كاين مراد في الدار، واش خرج من الدار، واش قال مراد. حتى هو صغير يقد يقول، يقد يضحك، يقد يدابز في الانترنيت، يقد يعايري. واش غادي ديري؟ واخا نقول لهم انا ما ديروش هكاك راه ما يسمعني حد ياك. ولكن مراد ولا ما لداه حد والله ما يتوش حد، نقول لكم لا فيغيتي. كيشوف الناس ما كيحشموش، كيعايروا كيقولوا له الكلام اللي ماشي مزيان. هذيك كاين الله يحفظ لي كيقول لك انا كيدخلوا عندي ويقولوا لي ولدي خصي يطلق لديك المراه. واش حشومه عليكم؟ راه واخا تشوفوا جوج د الناس
مدابزين تقدو تعدلوهم، وماشي نتوما كتسبوا الناس في الطلاق. راه الطلاق حرام عند رب العالمين، حرام ماشي مزيان. كل واحد كيدار ربي. ياك انا ولادي ولا غضبوني غادي نشد داري ونجلس في داري ونخليهم، ولكن ما نقولش الحاجه الخايبه. راه الانسان ملي كيكون صغير اي حاجه يلحق ليها، اي حاجه يقولها، ملي غادي يكبر حتى هو وغادي يعرف داك اللي فوت اللي كان كيدير، ياك. ولكن البنات ما تشجعوش الناس اللي هما ما كيحشموش، ما تشجعوش، شجعوا في الحاجه ديال الخير. شوف البنات تما كيدخلوا بالخير، وكنشوف البنات البعض ديال البنات كيقولوا الحاجه اللي ماشي مزيانه، وكيجيو الاخرين يقولوا لا واش انت سكنتي معاهم، واش انت شفتهم. والبنات راه المصارم ديالنا كيدابزوا مهما ما شفتوا شي. راه نتوما عندكم العائلات ديالكم، عندكم ولادكم، عندكم اهل ديالكم، واش نتوما في ديوركم ما كدابزوش؟ واش نتوما ما كتخاصموش مع الرجال ديالكم؟ واش نتوما ما كتخاصموش مع العائله ديالكم؟ واش نتوما ما كتخاصموش مع الصحابات ديالكم؟ خليوهم البنات يرجعوا لراسهم، خليوهم يرجعوا لراسهم. خليهم دوك النساء اللي هما دابزات مع حنان قالت للبوليس ولا البوليس، راه هذيك لا فرونس البنات، واخا حنان تمشي للبوليس راه هما كيطبقوا القانون في لا فرونس. تا المغرب غاديين مع القانون بيان سور. كنقول لك بان لا فرونس ماشي غادي تمشي عند البوليس وغتكذبي عليهم، راه نتوما كيجبدوا الخيط، كيجبدوا حاجه مول حاجه. داكشي اللي بغيت نقول لكم البنات. انا ما كنبغيش ندخل في الحوايج، واخا عروستي واخا بنتي واخا ولدي، ولكن ما نبغيش اللي يجرحني يهضرني في ولدي وانا عرفتو شنو هو. اللي كانت كتقول واحد مولات النقاب ولا مولات الحجاب ولا شنو كدير، واحد مولات الشرويط على راسي، لا ما كنبغيش نعيب حد، ولكن كيجبدوا. هادي قالت لك مولات الخيار دارت واحد الشرويط على راسها، شنو كدير هي في القناه ديالها؟ كتضحك على الناس. فين غتمشي هادي؟ هذاك الخمار غادي تحرق بها. هي شنو دارت في القناه؟ واش عباد الله الناس في القناه كيديروا الثياب، كيديروا الكوزينه، كيديروا ولا اللي ما كيعرفش الميناج تقدر تولي ليها الميناج، كيديروا داك المسح ديال المواعن، كيديروا ولا كانت شي حاجه كتمسح المواعن زوينه، كيديروا الخياطه، كيديروا اللي فيها الفائده، القرايه، كيوريو القرايه لبعضياتهم غادي يستافدوا الفائده والاجر. وهذه مرات الخمار شنو كدير؟ كتهضر في الناس، كتهضر في الناس، كتجبد كلشي الناس، كتضحك على الناس باش يضحكوا الاخرين، ولا كيدخلوا عند القناه ديالها. راه ما خصهمش العقل. هي كتدخل لجهنم وكتدخل مع الناس لجهنم. وعلاش؟ ماشي حشومه وجبدات ولدي. راه مراد كالفوغ شني كتقول، شني كترون وتخلط وتجلط. راه حنان قلبت دارت الشوكولا في اخر في حنان ناد مراد في الليل. مراد الشوكولا كيشري غير المخيه اللي كيدير ميلو والكيلو، اللي كياكل كاع ما كيرضى على دوك الشوكولا رخيصه هو، ولا لقى والله ما ياكلها. سمعتي يا مدام؟ ولا انت فيك الجوع ديال الشوكولا؟ راه ماشي ولدي هكا. ها مراد كلا الشوكولا، وراه حنان دابجه بطلمش وكلا المش، ما عرفتش شني كتخربق، ما عرفتش شني كترون، ما عرفتش شني كتعدل. يا يهديكم الله، يهديك الله مولات الخمار. ولا بغيتي ديري القناه بنتي ديريها، ولكن ديري الحاجه اللي فيها المنفعه. روحي طيبي، توري ليهم الثياب، روحي تجفي ولي ليهم تجفي اللي ما كيعرفش يجفف، روحي ديري الميناج، روحي توري لهم الخياطه، روحي توري لهم القرايه ولا كنتي قاريه، روحي ديري الاجر. وماشي كتاخدي عليك الذنوب، كيبات عليك الذنوب على راسك. واش ما كاينش الاسلام في هاد الدنيا؟ ملي بغيتو كتضحكوا في الناس ولاو دابا القناتات ولاو غير كيبغيو يتصنتوا المدابزه ماشي حشومه. صنتوا شويه المنفعه، القران اللي كيعرف يقول القران بعدا يقولوا يوريه للناس، يا اللي كيعرف يحدد صنتوا الحديث ديال رب العالمين، تصنتوا الحاجه اللي هي زوينه. واش نتوما كتصنتوا غير اللي دابز اللي يدير واللي حنان دارت هكا، خلا مراد دار هكا؟ خليو الناس ترونكيل، هادوك راهم في راسها وعايشين. هادوك النساء هادوك تا هما راه بحقهم. انا ما بغيت نذكر سميات حد، كانت عاوناتهم حتى هي، كانت كتعاونهم وطلعت لهم القناه. كانت وحده منهم ما عارفه كاع، هي اللي حطت ليها القناه وعاونت لهم تطلعوا القناه ديالهم صافي، وقالوا هذا هو الخير. واش بقى شي خير في الدنيا؟ لا ما بقاش، ياك. انا ما بغيت نجبد سميت حد ولا نذكر سميت حد ولا نهضر على حد. انا كنهضر غير ضمن راسي. دابا جبتها غير الهضره لان كاين العيالات اللي كيهضروا على ولدي. لا البنات الله يحفظكم، راه ملي كتهضري على الولد راه كيف ما كان الحال على ولدك راه غيضرك الحال. وهذيك مرت ولدي حتى هي راه مثل الولد الصغير هو صام، وتا هي مرت ولدي وتا هي
بون حتى هي راه اش غادي نقول لكم، حتى هي ما تعرفش كيفاش تهضر مع الناس. دي فوا كدير لي زيرو، كدير الاغلاط. حتى واحد في الدنيا ما كيدير الا حد الان كنديروا لي زيرو. يا ربي تسمح علينا، يا ربي تسمح علينا. وإلا كانت حنان دارت الغلط ولا مراد دار الغلط، هضروا معاه بالسياده. عندهم القنوات ديالهم، هضروا بالسياسه. لا خويا مراد، لا اختي حنان، هادشي ماشي مزيان. ديروا هذيك باش تديو الاجر. ماشي نتوما كتمشيو تشجعوا دوك العيالات مع مدابزه فاطمه وكتشجعوا حنان. يعني كاين اللي كتشجع حنان تقول هادي ديري زيد ديري، كاين اللي كتمشي تشجع هذيك. لا ما تشجعوش، هضروا غير على داكشي اللي جالس يدير بالعالمين. خاصكم تنقصوا. وهذيك المولات الخمره عباد الله اللي كتاخذ يعني النعلم الصباح حتى الليل. ومادام روحي توري الحاجه اللي فيها انفع، ما تضحكيش على الناس. راه ولا جيتي تضحكي على الناس انت يا ضحكه. لو كان باين فيك شي حاجه مزيانه اللي غادي توري كتهضري في الناس يكون وريتي وجهك. يا ربي تسمحي علينا. ماشي تضحكيني على ولدي كتقول لي مراد راه كلا الشوكولا وكلا المش في الليل وكلا مش انت اللي كليتيه، انت كليتي الجن. لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا تخليونا نهضر بالدراع. وحشوم عليكم. وقروا تقال مزيان. كل واحد. انا دابا كنهضر على الناس اللي ما كيديروا بالتقار. انا البنات العزازات، انتم عزازات عليا. لا عرفتكم. انا كنهضر مع هادوك اللي ما كيحشموش. وكاين اليوتيوبرز ما كيحشموش. دابا شنو قابلوا هنا في المغرب؟ غادي تلقاي على برا تيوريو الماكله، تيديروا هذيك، كيعاونوا الناس، كيمشيو للخيريات، كيصوروا غير الحاجه زوينه، غير الحاجه اللي فيها الفائده. هنا في المغرب شنو كيديروا؟ اليوتيوبرز اللي كتوري لهم الفائده ما كيمشيوش عندها، كيمشيو لهذوك اللي كيدابزوا. وعباد الله شنو بغينا في الصداع؟ راه بغينا راحه البال. راه بغينا المغرب يكون زوين، يكون ولادو طلع. ولا بغيتو ديروا اليوتيوب ديروا، واخا عرفتوا ولا ما عرفتوا، ديروا غير حاجه زوينه. واخا توريو قل هو الله واحد، واخا توريو القران. وما تس ما تس ما ما تديروش، ما تكرهوش الناس الاخرين. ماشي واحد كنقولوا حنا واحد بحال الكلب واحد كلاه. لا ما تقولوش بحال هكا. كونوا ولا شفتوا واحد كيغوت مع الناس كيدير سيو توريو ليه. شفتوا واحده المراه كتدابز مع حنان، روحوا لديك المراه قول لها لا اعوذ بالله. روحوا لحنان قولوا اعوذ بالله. ماشي نتوما كتشجعوا باش ديروا روينه. لا راه ماشي مزيان. ايوا يهديكم الله، يهديكم الله. هذيك مولات الخمار وإلا سمعت لك شي نهار هدرتي على ولدي، ايوا داك الساعه انا اللي غادي نتفاهم معاك. انا عرفت غادي ندير لك عند اليوتيوب كو. وإلا بغيتي تهضري هضري على راسك. وإلا كنتي جيعان، انت جيعانه في الشوكولا ماشي ولدي شبعان على راسو. وإلا كان صغير بغا يدير اليوتيوب، بغا يضحك، بغا ياكل انفاس ديال اليوتيوب، ولا يا عباد الله راه عنده خدمته وكل شيء، ولكن راه غيبغي يضحك. ايوا خليوه. علاش تبقى ديروا تطلعوا في المشاكل؟ راه كتخسروا القلوب، راه ماشي مزيان. ايوا انا نيت دابا اش غادي نقول لكم الله يهدي الجميع، الله يهدي الجميع، الله يهدي الجميع. ياك نتوما ملي كتقول وحده هذيك خايبه وانتم كتقولوا كلشي خايب، هذيك المراه حنان كانت كتوري لكم كلشي. ياك يهديكم رب العالمين. ما تبقاوش تخسروا القلوب. راه كل واحد فيه الديفو ديالو. راه حتى هي ماشي خايبه، ولكن ولا كانت فيها النيه وكتضحك معاكم وكتوري لكم هذيك وهذيك، لا نقصوا شويه، دخلوا عندها وهضروا معاها بالسياسه. ما تبقاوش ديروا سميتو. ياك والله يهدي الجميع، الله يهديكم. البنات اللي كاين معايا في القناه ديالي واللي دخل معايا جديد، مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. انا كنستقبلكم بالفرح، وغادي ندير لكم ديك الشيء اللي ما قديتش عليها، غادي تشوفوهم يدي ان شاء الله ولا كنا في الحياه. ياك البنات الله يحفظكم، نخليكم في التقار. عافاكم. ما تبقاش يغركم الشيطان. على الموت كاينه. واخا تدخلوا في الكومونتير ديالكم عرفوا شنو كتكتبوا. الله يهديكم. عافاكم. انا كنسلم عليكم بزاف وكنبغيكم بزاف. المشاهدين الكرام كلهم اللي كيشاهدوا فينا مرحبا بهم. ايوا الله يحد الباس. الله يخطيكم. ميرسي بوكو. الله يحفظكم. ميرسي.